السلام عليكم les amis. Donc كنت قلت لكم في الصباح غنديروا un live مع 10 باش نفسر لكم هذاك le mapping اللي درت لكم، ولا داك le schéma اللي كي لخص، ما نقولش القضية ديالي ولكن اللغز ديال غيتا بناني. وراه وضحت لكم، ديروا un screen وكبروا وقراو، راه داكشي، je sais que الكتبة صغيره، ولكن هداكشي اللي كان يمكن ليا ندير باش نحط لكم كلشي في une seule story. اما انا في بيتي راه عندي طابلو فيه كل schéma بوحدو. انا وليت جالسة بحال les inspecteurs، داكشي اللي كتشوفوه في les séries américaines. المهم راه باين لكم تما، داكشي واضح. غادي تشوفوا كيفاش طردت الشكايه، فالملف ديال الطرد التعسفي ديالي كيفاش تحكم بعدم الاختصاص. ملف تعويضات عن الطرد التعسفي كيتحكم بعدم الاختصاص. الشكايات اللي مديورين بالمشغل السابق ديالي، الشكايات اللي مديورين بالمشغل السابق ديالي ولا بالشركة المشغلة ديالي، كيفاش تبت فيهم. donc وحده دارت فيها عدم الاختصاص حتى هي ديال عثمان المختاري، اللي فيها تسجيل وفيه تشهد ضد بناني غيتا، كاين سميتي وكاين تفريغ ديال التسجيل. درت فيها عدم الاختصاص حتى هي، مازال ما عرفتش انا شنو هو هذا عدم الاختصاص. الشكاية الاخرى ديال ال magasinier حتى هي، اللي كيحرضوه، اللي كيهددوه وكيبتزوه باش يشهد فيا بالزور، هذيك تحكمات بالبراءة في جلسه واحده، جلسه واحدة امورها تحكمات بالبراءه. والشكايه اللي دارت ضدي انا، راكم عارفين القصة كامله، كيفاش كانت سرعة خالية في الاستنطاق عند الشرطة القضائيه، في التقديم، في التحقيق اللي شفت قاضي التحقيق مرة واحدة 20 دقيقه، وكيفاش دارت لي الاحاله، كيفاش دارت لي الاحاله او الامر بالمتابعه، او داك الامر متابعه اللي انا عندي ستة ديال التهم. امر متابعه فيه جوج ديال الصفحات وفيه معلومات خاطئه اللي ما عمرني انا صرحت بها، وكاين الدليل في ال registre de commerce ديالي. donc la date de création ديال la société ديالي محطوطة خاطئه في قرار المتابعه، مع ان ال RC محطوط وفيه une date اخرى. وكيفاش عند القاضي حتى هو جوج ديال الجلسات rapides، وحده le 21/7، وحده le 15/7، و le 29/7 كان الحكم. بلا ما نعاود نقول لكم بانه الشهود اللي طلبت ترفض الطلب ديالي، وبان الشهود ديالي بحال داكشي اللي قالوا مكتوب في الحكم، ومع ذلك تحكم عليا بالسجن النافذ. و المهم كلشي بين عينيكم، donc كلشي بين عينيكم. قلت لكم غادي ندير لكم live اليوم مع 10 باش نفسر لكم تفاصيل، وكيوصلوني اسئلة بزاف، donc باش نزيد نفسرها لكم وباش هاد القضية ديالي يزيدوا يفهموها المغاربة ويفهمها الشعب المغربي، باش هكا الا طرات شي حاجة في الاستئناف. المهم راه كلشي عارف le dossier ديالي وكلشي عارف القضية ديالي، وخصكم تفهموا المؤامرة وتفهموا. المهم ما بقيتش عارفه ما نقول، ما بقيتش عارفه ما نقول، حيت داكشي بزاف، c'est trop خطير، c'est trop flagrant. المهم كنت قلت لكم غندير لكم live اليوم مع 10. سمحوا لي، اتصلوا بيا ناس ووصلوني des messages، قالوا لي غيتا خلي live حتى الغدا. انا pour moi نسيت بان اليوم السبت والناس اليوم كيخرجوا ولا عندهم المشاغل ديالهم، عندهم les engagements ديالهم. انا عندي النهارات كلهم بحال بحال، donc غنديروا le live à votre demande غدا ان شاء الله à 22. داكشي اللي حطيت لكم في le schéma هو داكشي اللي قدرت نختصر باش نلخص ويجيكم un schéma clair et facile à comprendre، mais كاينين des détails غادي نهضروا عليهم في le live وغادي نجاوب على الاسئلة ديالكم. والله سانتصر.